السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 27 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على كيفية التعامل مع الكومبو بوكس والليست بوكس، كيف سنقوم بتعبئتهما، وكيفية التعامل مع بعض الخصائص الخاصة بهما. فهيا بنا. بعد إنشاء الشاشة ووضع الأدوات عليها وتنسيقها وضبطها، الآن أنا أريد عند تشغيل الشاشة أن يظهر محتويات الوثائق هنا، وأن يظهر أنواع البرانشز هنا. كيف أقوم بعمل ذلك؟ اليوم نريد أن نقوم بتعبئة هذه القوائم بطريقتين: طريقة الكود البرمجي وطريقة استخدام شاشة الخصائص. سوف أترك جميع الطرق، ولكن في النهاية سنتعامل مع طريقة واحدة. كيف أستخدم شاشة الخصائص في تعبئة الكومبو بوكس والليست بوكس؟ ابتداء أنا أنشأت شيت جديد، ورقة عمل جديدة، وسميتها داتا، ثم وضعت فيها لستة بقائمة أنواع الوثائق ولستة بأرقام البرانشز. الآن سوف أقف على الشاشة، أقف على الكومبو بوكس أو القائمة المنسدلة، ثم أذهب إلى حرف الآر في شاشة الخصائص، رو سورس. أقف هنا. ما اسم هذا الشيت؟ داتا DATA، ثم علامة التعجب، ثم ابتداء من C5 وحتى C13، يبقى C5 نقطتين C13. هكذا يتم كتابة أو الإشارة إلى الليستة أو القائمة. لنرى عند تشغيل الشاشة نجد أن القائمة مباشرة امتلئت. نفس الشيء نستطيع أن نقوم به في الليست بوكس. أقف على الليست بوكس وأذهب أيضا إلى حرف الآر الأبجدي، رو سورس وداتا، علامة التعجب من E5 وحتى E11، يبقى E5 إلى E11. نجد أنها امتلأت مباشرة. إذا عند التشغيل نجد أن القائمتين تم ملئهما. هذه طريقة. الطريقة الثانية أن أقوم بعمل مسمى لهذه القائمة. سوف أضلل عليها، ثم أقف هنا وأكتب لها مسمى، وليكن على سبيل المثال برانشز. انتر. طريقة أخرى، أقف على هذه القائمة أو هذه الليستة، ومن فورمولاز نيم رينجز ونيو نيم رينجز سيحدد عليها، وأسميها وليكن دوت تايب، أنواع الوثائق. سيقوم بوضعها. هذه قديمة، هذه القديمة. إذا عندي قائمتين، برانشز ودوت تايب. إذا وقفت عليها ستجد المسمى هنا، إذا وقفت عليها ستجد المسمى هنا. إذا بإمكاني أن أحددها وأكتب المسمى هنا وأضغط انتر، أو عن طريق فورمولاز ونيم مانجر وأضيف قائمة وأعطي لها اسم. الآن أصبحت هذه القائمة لها مسمى، وأصبحت هذه القائمة لها مسمى. فأستطيع أن آتي وأقف على كومبو بوكس، وأذهب أيضا إلى الرو سورس، وبدلا من تحديد المكان بالداتا ومن إلى، أكتب فقط المسمى توب تايب. وسوف أقف على الليست بوكس أيضا، وأذهب إلى الرو سورس وأكتب المسمى برانشز. نقوم بالتشغيل، نجد
أنها امتلأت بنفس الطريقة. إذا ممكن أن أستخدم هذه الطريقة أو أستخدم هذه الطريقة. ما عيب هاتان الطريقتين؟ العيب أن إذا أضفت بعد ذلك أي قيمة هنا لن تضاف إلى القائمة. إذا أضفت أي كلمات، لأن أنا حددت أن الإطار من هنا إلى هنا فقط. إذن في حالة أن القائمة عندك ثابتة يمكن استخدام هذه الطريقة. إذا كان عدد البرانشز كما هي ولا يمكن أن أضيفها مثلا، أو أنواع الوثائق كما هي ولا يمكن أن أضيف عليها، فيمكن استخدام أحد هاتين الطريقتين. أما إذا كان من الممكن مستقبلا إضافة قيم وأريد هذه القيم تلقائيا أن تدخل في البرنامج دون أن أعيد تغيير المسميات، فأستخدم البرمجة لنرى كيف نقوم بتعبئة هذه القوائم عن طريق الكود. سوف أذهب إلى روسورس وأمسح ما قمنا بكتابته. روسورس الآن لا يوجد شيء. كيف أقوم بملء كليهما عن طريق الكود؟ سوف أضغط دبل كليك، لأنني أريد عند فتح هذه الشاشة لأول مرة أن يقوم مباشرة بتعبئة القوائم الموجودة على الشاشة. سوف أضغط دبل كليك. عند الضغط دبل كليك على الشاشة فتحت لي الكود، شاشة الكود. كليك، حدث الكليك على اليوزر فورم، حدث الكليك على النموذج. إذا حدث أنني نقرت على النموذج ماذا سيفعل؟ أنا لا أريد حدث الكليك، أنا لا أريد النقر، ولكني أريد عند تشغيل الشاشة لأول مرة، ولذا سأقف هنا وأختار حدث آخر غير الكليك وهو Initialize. Initialize أي عندما تبدأ الشاشة بالفتح في أول مرة. إذا لا أريد هذا الكود، delete، وأقف هنا بين البرايفت سب وإند سب وأبدأ بكتابة الكود. الكود يمكن أن أضيف القيم بأكثر من طريقة. أول طريقة سوف أستخدم خاصية الليست. ما هو مسمى الكومبو بوكس؟ تايب TYB. إذا أداة التايب TYB دوت خاصية الليست يساوي work sheets أو sheets كما قلنا سابقا، كلاهما يصح. ما اسم ورقة العمل التي فيها القائمة؟ data. إذا data دوت range، ثم أفتح قوس وأحدد C5 إلى C13، أغلق value. هكذا قمت بملء التايب. سوف أقوم بنفس الأمر للبرانش. البرانش brn دوت list يساوي sheets data دوت range كم E5 إلى E11 دوت value. لنقوم بتشغيل الشاشة ونرى. بالفعل امتلأت مباشرة. إذا استخدمت خاصية الليست بهذا الشكل. لن أعيد شرح التفصيل الكود لأن هذا تم شرحه سابقا. الآن نحن نستخدم بعد ما انتهينا من 24 حلقة في فهم أو معرفة الأكواد وطريقة كتابتها، المفروض الآن أننا نستخدم. سوف أجعل هذا كومنت ونستخدم طريقة أخرى. الطريقة الأخرى للاستخدام هو أن أكتب tyb دوت list. سوف أستخدم أيضا الليست، ولكن هذه المرة سوف أستخدم الرينج نيم الذي قمت بتسميته. إذا دوك تايب، سمينا المجموعة الأولى دوك تايب دوت فاليو،
في البي ار ان دوت ليست يساوي رينج، وما بين علامات تنصيص برانشز. هذه المسميات التي قمنا بتسميتها للقوائم. برانشز النقطة. لنرى بالفعل قام بملء القائمتين. سوف نضع هذا هكذا وهذا هكذا، ونذهب بطريقة أخرى. يمكن كذلك أن أستخدم طريقة طيب list أيضا تساوي sheets data dot range ثم C5 فاصلة range C5 دوت end افتح قوس XL down اغلاق قوسين value. نرى بالفعل تم ملئها بالذهاب من أول C5 إلى آخر نقطة في C5. في الحالة الأولى والحالة الثانية سوف نواجه نفس المشكلة. لابد من تغيير النطاق إذا أضفنا أشياء. أما في هذه الطريقة في هذه الحالة الآن إذا تم إضافة أي قيمة للتايبس أو البرانشز سيتم إضافتها مباشرة للقائمة دون الداعي للرجوع إلى الكود وتغييره. يمكن أيضا أن أقوم بعمل with tyb end with. إذن مع هذه الكومبو بوكس طيب ماذا تفعل؟ دوت add item. سوف أستخدم وسيلة add item ثم ما بين علامات تنصيص أكتبهم CET دوت add item LTR دوت add item وهكذا. طبعا بالطبع هذه طريقة يعني لا نستخدمها إلا إذا كانت الأعداد بسيطة ومنتهية. سوف ألغي هذه الطريقة dim a as integer for a بتساوي من 5 to 13 مثلا للكومبو بوكس next a. قمت بعمل دوارة ثم الكومبو بوكس دوت add item range سيضيف range عمود C and قيمة ال A المتغيرة دوت value. سيقوم بدوارة من 5 حتى 13 وأيضا هذه الطريقة محددة. لنرى بالفعل قام بملء الكومبو بوكس. إذن أفضل طريقة لو أنا سوف أضيف في المستقبل قيم وكلما أضفت قيمة هنا تلقائيا أريد أن تظهر يبقى يفضل أن أستخدم هذه الطريقة. في هذه الحالة دائما إذا أضفنا أي عنصر جديد للتايبز أو البرانشز سيتم تحميلها مباشرة عند تحميل الشاشة. سوف أقوم ب brn.list تساوي sheets data range E5 فاصلة إلى range E5
دوت اند تحت قوس XL داون دوت فاليو. هناك خطأ نسينا. نعم. إذن بهذه الطريقة سوف نقوم بمجرد تشغيل الشاشة بتحميل القيم مباشرة، ويستطيع المستخدم أن يقوم بالتعليم أو اختيار ما يريد اختياره. نلاحظ ملاحظة: شيتس وبين علامات التنصيص داتا. طبعا من الممكن إخفاء هذا الشيت، ولكن بفرض أنه موجود وتم تغييره. إذا أردت بدل من استخدام اسم الشيت أن تستخدم الاسم الكودي له داتا هي شيت 5. داتا هي شيت 5. يمكنني مسح هذا الجزء كله ونكتب شيت 5 مباشرة هكذا، أو سأترك هذه وسأترك هذه ليكون لكم الخيار. في هذه الحالة في استخدام شيت 5 اللي هو المسمى، هذا المسمى، إذا قام المستخدم بتغيير العنوان هنا لن يحدث خطأ في البرنامج ولن يحدث مشكلة في البرنامج. نكمل. منع استخدام إمكانية إضافة أي عنصر جديد في القائمة المنسدحة. بالطبع عندما نقوم هنا أنا يمكنني هنا أن أكتب أي شيء في القائمة المنسدحة، وبالتالي عندما أضغط على Add New سوف يضيف هذا الشيء وهو ليس في القائمة، وأنا لا أريد أن يحدث هذا، فأريد أن أمنع المستخدم من أن يستطيع أن يضيف أي شيء في هذه القائمة. كيف؟ نقف على الكومبو بوكس ثم أذهب إلى خاصية Match Required Match Required وأجعلها True. Match Required True. في هذه الحالة لن يستطيع المستخدم إضافة أي شيء. إذا أضاف أي شيء وضغطنا على End سوف يعطيك رسالة بوجود خطأ في القيمة المدخلة، لأنه لابد أن يختار من هذه القائمة. هذه أحد الطرق. سوف أقوم بإرجاع الخاصية إلى False وأستخدم طريقة أخرى من ستايل حرف الإس. لو لاحظنا ستايل عندنا 2 ستايلز، داون كومبو وعندنا داون ليست. لو اخترت داون ليست بدل داون كومبو في هذه الحالة عند التشغيل يمكنك الاختيار، ولكن إذا أحببت أن تكتب أي شيء لا يسمح لك أساسا بالكتابة، لن يسمح لك بالكتابة. وبالتالي يمكن أن أغلق هذه الخاصية على المستخدم بعدم إضافة أي شيء جديد غير الموجود في هذه القائمة عن طريق هاتين الخاصيتين، خاصية Match Required وخاصية الستايل بتحويلها لدروب داون ليست. المطلوب الرابع التعديل في طريقة عرض العناصر في القواعد. يمكنني على سبيل المثال في هذه القائمة، قائمة الليست، أن أذهب إلى List Style، خاصية List Style، وبدل من أن تكون بلين أجعلها Option. وكذلك في الكومبو بوكس أذهب إلى List Style وأجعلها Option. لنرى ما التغيير الحادث عند التشغيل. نجد أنه جعل عملية الأوبشن الاختيار بهذا الشكل، ويمكنني تحديدها بهذا الشكل. تمكين اختيار أكثر من عنصر في نفس الوقت من قائمة البرانش. طبعا في الكومبو بوكس لا يمكن اختيار إلا عنصر واحد، أما في القائمة الليست أستطيع أن أختار أكثر من قيمة في نفس الوقت. كيف ذلك؟ بتغيير خاصية المالتي حرف الام مالتي سيلكت. تلاحظ أن الخاصية فيها مالتي سيلكت مالتي. أغير خاصية المالتي سيلكت إلى مالتي سيلكت مالتي، وبالتالي إذا قمنا بتشغيل الشاشة
لاحظ تم تغيير، بدل اوبشن اصبحت تشيك بوكس. استطيع ان اخذ اكثر من قيمه، اعلم على اكثر من قيمه، وهذا ما نريده، لاننا لو لاحظنا في القائمه انه في البرانشز يرسل لاكثر من برانش في نفس الوقت احيانا، فانا اريد ان اخذ اكثر من قيمه في نفس الوقت. اذا قمنا بضبط وملء البيانات في الكومبو بوكس والليست بوكس. بهذا نكون قد اتينا الى نهايه حلقه اليوم، وان شاء الله في الحلقه القادمه سوف نستكمل بقيه التعامل مع البرنامج باذن الله. نراكم على بركه الله.